ربي يحفظك شيخ. انا بالو انت ولدي، انا بالو ما تاع التريبيون هذه عليك. لا هيا تخرج خرج لازم بالو. ان شاء الله احنا الادارة كاين طمنوا اللاعبين وتكلموا معنا، احنا وصلنا ال message واللاعبين عطاونا ال message باش ندوه الادارة. احنا باش يكون في علم الجميع بلي احنا نساند للاعبين، الشيء اللي راهم يديروا راهم في حقهم. On n'est pas contre الادارة تاعنا، mais il faut qu'il y ait des efforts de la part de tout le monde. Donc ان شاء الله الاعانات ما دخلتش الفريق، نعرفوا باللي la situation financière تاعه راهي difficile comme tous les clubs algériens، pas que le MCO، à part 4 ou 5 clubs اللي من هذه الناحية ما عندهمش مشاكل، لكن حنا رانا نتخبطوا فيها ماشي لا من اليوم، ملي جينا وحنا رانا نشوفوا toujours les mêmes problèmes. Donc ان شاء الله لازم نعرفوا كيفاش نخرجوا نحن من هذه الوضعية، وضعية سيئه وصعيبه. كما قلت الصبر ينفد، jusqu'à quand شحال غادي يقدروا يشدوا. Donc اسبوع يضمن اسبوع، اللاعبين الصبر تاعهم طال. Donc ان شاء الله الادارة تاعنا تقوم بالواجب تاعها وباذن الله نحلوا هذا المشكل في اقرب اجال باش نقعدوا مركزين على العمل تاعنا. خاطش المشكل ثاني هنا في الفريق ما راهش غير في مشكل مادي، la structure en général. Donc il faut que هذا ال club يعاود يلقى التوازن تاعه اللي كان، المعالم تاعه، ويلقى المعالم تاعه ان شاء الله. لكن انا نظن باللي كاين العراقيل من خارج الفريق، نظن باللي لازم يكون السند من طرف les autorités locales تاعنا على راسهم السيد الوالي. حنا نناشدوه لان هذا فريق مثل وهران يمثل كل مدينة، يمثل منطقة. ان شاء الله نلقوا هذا السند. حنا on fait confiance à ces gens-là، on sait qu'il y a un problème de bilan et tout، mais ça nous regarde pas. حنا on est des fonctionnaires في هذا ال club. Donc ان شاء الله كما النداء تاعي هذا يوصل لاذان صاغيه ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله. ضد نادي بارادو عده ايجابيات الحمد لله، كاين سلبيات ما كذبوش على روحنا. Donc on va essayer de travailler من هذا الجانب باش نصحوا الاخطاء اللي ارتكبناهم. ومقابله جاية مقابله صعيبة ضد الخصم الثاني اللي راه كما يقول لك انهزم المباراة اللي فاتت. Donc تقارن عندهم رده فعل، لهذا لازم التحضيرات تاعنا تكون بكل جدية. اليوم العودة للتدريبات، الحصة تاع الاستئناف، وان شاء الله نحضروا الفريق من جميع النواحي كما العادة ان شاء الله. حنا شوف العمل والصرامه والجديه في ال travail تاعنا، هذه هما اللي الثمار تاع العمل اللي نقوموا به. وان شاء الله الاصعب كما قلت مازال اللي جاي هو اللي صعيب. Donc لازم نزيدوا نتجندوا، ما لازمش نقولوا باللي ça y est c'est qu'une victoire. رانا في الجولة التاسعة، تنقصنا مقابله متاخرة ضد شباب القبائل. Donc لهذا لازم نزيدوا نركزوا، التركيز تاعنا لازم يزيد يكبر ان شاء الله، لان المباراة غادي تكون تصعب خاصة في الجولات القادمة ان شاء الله. هذه الازمة ما راهيش لا مليون في فريق مولودية، راهي في سنوات. ما لازمش الكل يعرف la situation تاع الفريق، الظروف اللي تمر فيها. من لو كنا نقدروا نتكلموا من 2000 لهنايا، هاد المشاكل surgit tout le temps. اللاعبين ils sont dans leur droit، ils sont en train de faire leur devoir، donc ils sont dans leur droit. ان شاء الله نلقوا السند، لان هذا الجانب هذا قد يعرقل العمل اللي رانا نقوموا به والتضحيات خاصة على المستوى النفسي. لا، التضحيات اللي راهم يقوموا بها اللاعبين، انا نظن باللي يستاهلوا يدوا المستحقات تاعهم. Donc ويكون في علم الجميع رانا كاع في معمعة واحدة، حنا même حنا رانا في اندية اخرى ثاني كانت تعاني من نفس المشكل. انا نهضر على الفريق تاعي، حنا كطاقم فني ولاعبين رانا في la même situation من الناحية المالية. ان شاء الله تكون التفاته، طلبوا من السلطات ياخذوا هذا الامر بكل جدية، لان على بالك سمعنا على la grève et tout. الحق اللاعبين كانوا بيديروا اليوم grève، لكن قنعناهم وتكلمنا معهم. لكن الى متى تقنع اللاعبين؟ واللاعبين نظن باللي ils sont là pour le club. ايه الصبر ينفد bien sûr. تلقيتوا تطمينات من قبل الادارة؟ عشان احنا نتمنى ان شاء الله المهاجمين تاعنا يسجلوا الاهداف، لان خاصة من الناحية المعنويات يزيدوا يعاودوا له بقوة. شوف اللاعب بلحول اللي راه نقولوا راه يعود، اللاعب بن عياد الحمد لله سجل في المقابلة. كنا ننتظروا في حاجة. نظن باللي المقابلة اللي فاتت ضد. ضد اتحاد العاصمة سجل مدافع، هذه المقابلة سجل مدافع، لكن هذا في صالح الفريق. كلشي يكون في صالح. صالح الفريق، لكن الهجوم لازم تكون استفاقه. احنا رانا نعملوا من هذا الجانب ان شاء الله، وان شاء الله نلقوا الحلول المناسبه. الشيخ ما راش متخوف؟